السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي ومتتبعات قناة محمد الفيلالي. إذا اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نصحوا إن شاء الله الفرد المحروس الثاني الخاص بالسنة الأولى إعدادي مسلك دولي مادة الفيزياء. صافي. اذا ان شاء الله غادي نصحوا هذا الفيديو هذا او هذا التمرين او هذا الامتحان، فهو يتضمن ثلاثه ديال التمارين. اذا ان شاء الله غادي نحاولوا نصحوه بكل بساطه. وهذا الامتحان فهو يجمع ما بين جميع الامتحانات اللي كتكون فيها هذا الشيء هذا ان شاء الله اللي غادي تشوفوا في هذا التمارين هذا. دونك ان شاء الله نبداو ليكزيرسيس 1. دونك compléter les phrases. On va compléter les phrases seulement. الفراغات نعمروهم. Donc, la première phrase, on symbolise la masse volumique par. يعني كنعلمو كنضونو واحد المؤشر او واحد الرمز او كنرمزو لا ماس فوليميك يعني الكتله الحجميه باغ. يعني الكتله الحجميه كنرمزو لها باش بغو. داك غو دايره بحال بي. صحيح. ثم لينيتي انترناسيونال دو لا ماس فوليميك اي. يعني شنو هي الوحدة العالمية بالنسبة للكتلة الحجمية؟ هي الجرام بار ميليغرام مليلتر، او بيان الجرام سيغ لو سنتيمتر كوب، يعني سنتيمتر مكعب. صحيح. دونك لا بريسيون اتموسفيريك سو ميزور بار ان بارومتر، البارومتر، اي لا بريسيون دان غاز امبريزوني يعني المحبوس dans un récipient se mesure par le manomètre. صافي. يعني الضغط الجوي كنقيسوه بواسطة البارومتر، بينما الضغط ديال واحد الغاز اللي محبوس من داخل واحد لو ريسيبيون on mesure par le manomètre. On mesure la masse avec une balance. صحيح. غادي نقيسو الكتلة بواحد الميزان. l'unité internationale de la masse est le kilogramme. صحيح. Donc maintenant on va voir de compléter le schéma suivant. Donc on a les temps. On a quelques photos, des petites photos, et on va donner l'état. Est-ce qu'il est gazeux, est-ce qu'il est liquide, ou bien est-ce qu'il est solide. Donc الأولى كتبان أن العناصر متجمعة، الجزيئات متجمعين، donc il est solide. liquide يعني العناصر بداو كيتفرقوا، donc l'état il est liquide. وبالنسبة للإيطا الثالثة يعني الإيطا العناصر بداو كيتفرقوا، عندهم واحد لا ديستانس entre elles. donc الإيطا ديالو يعني الحالة ديالو هي غازو. صحيح. Donc maintenant, on va répondre par vrai ou faux. غادي نجاوبو بصحيح أو خطأ. Lorsqu'on l'on comprend يعني فاش كنضغطو un gaz sa pression واش diminue ولا augmenter. Elle va augmenter, c'est faux. Donc elle va augmenter, ce n'est pas va diminuer. Elle va augmenter. La deuxième phrase. Lorsqu'on l'étend un gaz sa pression augmente. يعني فاش كنوسعو واحد لا غاز واحد الغاز واش لا بريسيون ديالو اغمونت، سي فو، غادي ديميني. يعني فاش تكون الجزيئات مفرقه بيناتها يعني كيلقى لي سباس داك الجزيئات كتلقى لي سباس كبير. دونك sa pression elle va diminuer, ce n'est pas va augmenter. صحيح. donc voici les réponses devant vous. يعني عندكم هاد الاجوبه ديال هاد التمرين الاول. دونك الاول اتميم الجمل بما يناسب. عندنا الثانيه اون فا كومبليتي حتى هي لي فيغور. وعندنا 3 اون فا ريبوندر بار فري او فو. صحيح. دونك maintenant on va commencer le deuxième exercice. Donc on place sur une balance électronique يعني كنوضعوا فوق واحد البالونس واحد الميزان الكتروني اني بروفيت واحد المخبار غراديي فيدي يعني مدرج ولكن خاوي. اي اون فيرس ان كونتيتي دو لويل. ومن بعد ملي تيكون خاوي في الفيغير 1 كنعمرو بالزيت في الفيغير 2. غادي نمشيو نقراو مباشره داك الارقام اللي عندنا في لا فيغير 1 ولا فيغير 2. عندنا في لا فيغير 1 المخبار خاوي كيساوي 56.2 غرام، وملي زدناه الزيت ولات 92.4 غرام. صافي. لا بروميير كيسيون كالكيلي لا ماس دو لويل يعني احسب كتلة الزيت. اذا باش نحسبوا كتلة الزيت شنو نديرو
الكتله ديال المخبار زائد الزيت اللي هي 92.4 غرام، ناقص الكتله ديال المخبار اللي هو 56.2. دونك 92.4 غرام ناقص 56.2 غرام كتعطينا هي 36.2 غرام. سي تري سامبل. صافي، حنا جاوبنا على السؤال الاول. غنمشيو للسؤال الثاني. كالكيلي لو فوليم د لويل دون لي بروفيت غادي نحسبوا لو فوليم د لويل دون لي بروفيت، شحال الحجم ديال الزيت اللي كاين في هذا المخبار. غنمشيو نقراو لا فيغور 2. شحال عندنا 10 20 30 40، وعندنا واحد الخط اسود، هذاك هو الفوليم ديال الزيت، هو تقريبا 45 مليلتر، هو 45 مليلتر. صافي، اذا الحجم ديال الزيت كيساوي 45 مليلتر. صافي، حيت عندنا هاد لي بروفيت هذا الحجم ديالو شحال 50، نقصوا منه 5 تولي لنا 45 مليلتر. دابا في لا تخوازيام كيستيون، دابا نحسبوا السؤال الثالث. قالك كالكيلي لا ماس فوليميك، احسب الكتله الحجميه. دونك كنعرفوا ان الكتله الحجميه غوت ايكال ام سيغ في، ام سيغ في. دونك عندنا ام الكتله ديال الزيت شحال 36.2 غرام مقسومه على الحجم ديال الزيت اللي هو 45 مليلتر. دونك نحسبوها غادي نلقاوها هي دونك 36.2 مقسومه على 45 كتساوي هي 0.8 غرام بار مليلتر. صافي، دابا ندوزو للسؤال الرابع. قالك الويل est-il plus lourde ou plus légère que l'eau؟ واش الزيت ثقيله ولا اخف من الماء؟ اون جيستيفي فوتر ريبونس. قالك نعطيناكم الجواب. اون سوا كو الكتله الحجميه ديال الماء لو غو دو لو تيغال 1 غرام بار مليلتر. حنا كنعرفوا ان الكتله الحجميه ديال الماء كتساوي 1 غرام بار مليلتر. اي لو غو دو لويل، يعني الكتله الحجميه ديال الزيت كتساوي 0.8 غرام بار مليلتر. دونك لو غو ديال الماء اكبر من الكتله الحجميه ديال الزيت، دونك لو الي بلي لورد كو لويل، يعني ان كنعرفوا ان الماء فهو اثقل من الزيت. يعني فاش كنخلطوا بين الزيت والماء كنلاحظوا ان الزيت كتبقى الفوق. دونك هادشي على ان دليل على ان الكتله الحجميه ديال الزيت فهي خفيفه من الماء. Donc maintenant on va voir le dernier exercice, c'est l'exercice 3. Donc c'est un exercice qui est très simple. قال لك expliquer فسر pourquoi l'eau ne sort pas des verres. فسر لماذا الماء لم يخرج من الإناء. دونك عندنا واحد الإناء عمرناه بلو ووضعنا فيه واحد الورقة، وقلبناه وخلينا داك الورقة لتحت، والكاس مقلوب وعامر بالماء، واحد الكاس زجاجي. صايي، لا كيسيون قال لك اكسبليكي بوركوا لو نو سور با دو فير، علاش الماء ما كيخرجش من الكاس. صافي، دونك اوتوماتيكمون اون ليغاليتي دو لا بريسيون. عندنا لا بريسيون اكستيريور مع لا بريسيون انتيريور متساويه. دونك لا بريسيون اكستيريور ايغال à la pression intérieure. يعني البي ديال الانتيريور، يعني لا بريسيون ديال او نيفو في الداخل، يعني البريسيون في الداخل كيساوي البريسيون على برا. Ça c'est pour cela l'eau ne sort pas de verre. Ça y est, donc merci à tous et j'espère une bonne continuation. Merci de votre attention.